اكتشفتش حد؟ يعني اول شخص اكتشفتش، عرف هاي دموع تغني حلو، هاي دموع عتا صوت، تعالوا سمعوها، تعالوا شوفوها، منو؟ طبعا هو اول واحد عرف صوتي حلو انت. اني؟ ما تتذكر؟ يجوز ما اتذكر والله. والله هسه اذكرك. وين؟ مرة غنيت لك اغنية لاصاله بالتليفون. يعني قلت لك صوتك حلو؟ اي، حتى مرة خابرتني قلت لي والله سمعيني صوتك، غني لي موال عراقي. لا والله؟ اي والله. هاي انت ما تدري بيها. طلعت مكتشف مواهب اني. إي صوتك والله. حلو والله، صوتك الله حلو. انا كم مرة يعني شفتك مرة مرتين يعني بمكان ما. صح، اي. حسيتك وطيتك بعض النصائح، قلت لك انت راح ترحين The Voice. الملاحظة اللي انطيتني اياها مرة شوية صحتني على شيء انا كنت مفتقدته. وحتى انتبهت انه انت شنو تحب. انتبهت انه انت تحب الاغاني الرمبه، الشيء الايقاع الهادئ، الكلام الحلو، تحب الهوسه. يعني انت ذكية والتقطتيها من عندي. ايه. وخليتيني الك. ايه.